صباح الخير عليكم، مرحبا بكم عندي. اليوم صبحت عليكم بلي كرواسون، درتهم البارح جليزي كونجلي وجبتهم اليوم صباح سخنتهم في الفوغ. لي كرواسون سي لون افير. لو البارح درت لا دي ترومب، البارح درت لي تور لو فاسوناج اي لا كويسون. نبداو بسم الله. عندي 500 غرام دو فارين، 40 غرام دو سكر، 100 g de beurre à température ambiante, 10 g de sel, 10 g de levure, 100 g de lait بارد et 150 g d'eau بارد. الحليب والماء لازم يكونوا باردين. نبدا نخلط كلش في لاكيوف تاع البيتران. لا بات à croissant ما نعجنوهاش بزاف باش يجونا دي croissants feuilletés. الا خدمنا بزاف لا بات on va lui donner du corps et les croissants يجونا briochés. Mais ça veut pas dire ما يكونوش بنان. انا دايما نحب نكمل البيتريساج بيدي، مي انا ما عجنتهاش غير à peu près 5 minutes برك باش pour avoir une pâte lisse. لا بات هكا قبل ما نزيدو لها الزبده تاع توراج نقولوا لها لا دي ترومب. دونك انا هنا لا دي ترومب تاعي نحلها ان ريكتانجل دو 15 sur 25 سنتيمتر هكاك ا بوبري، ونغلفها مليح بالبابي فيلم ونحطها في الفريجيدير تبات ليله كامله. عندي 250 غرام تاع زبده، 250 غرام دو بور، نديرها dans un sac plastique ونحلها ان ريكتانجل تاني à peu près 15 sur 25 ولا 26 سنتيمتر. فينالمون لو ريكتانجل تاع الزبده حليته 15 sur 28 سنتيمتر، نحطو تاني كيبات مع لا دي ترومب في الفريجيدير. اليوم رانا السبت 21 سبتمبر، راني جبت لا دي ترومب اللي درتها البارح ونزيد نجبد الزبده، لازم يكونوا لا ميم تمبيراتور بين زوج، ونبدا ندير في لي تور تاعي. مع الاول نحل لو ريكتانجل ديالي، اليوم راهي سخانه بزاف، لا تمبيراتور راهي فوق لا موين تاع لا سيزون، دونك لا بات هبلتني. انا جبتها في فريجيدير وتم تسخن لي، سورتو لا كوزين تاعي كانت سخونه. دونك الزبده نحطها في وسط لا بات ونغلق عليها، نونفلوبيها مليح. كيما تشوفوا راني ايطاليت لاباط تاعي، وهنا حندير ان تور دوبل، يعني لو تور دوبل يعطيني 4 ايبيسور تاع لاباط. وانا نخدمها بالخف باسكو سخانه، نزيد نحلها شويه، نطليها شويه باش تبرد لي بالخف، ونغلفها مليح بالبابي فيلم ونحطها في الفريجيدير 1 اور. بعد ما فاتت ساعة 1 اور جبت لاباط تاعي باش ندير ان تور سامبل. كيما راكم تشوفوا انا راني نحلها مقابله لا كاميرا، باسكو انا لو بلان دو طرافاي تاعي ضيق، بون طويل وضيق، دونك نورمالمون نحلها مقابلتني، مي انا باش تشوفوا مليح نحلها مقابله لا كاميرا، مي ا مومون دوني ما قدرتش، دونك عاودت دورتها. هذا هو لو تور سامبل، نطويها على 3 اي نطاليها غير شويه باش تبرد لي بالخف، ونغلفها بابي فيلم نحطها 1 اور في الفريغو.
Après le temps de repos اللي هو 1 heure نجبد لاباط ديالي من الفريغو ونبدا نحلها en un rectangle de 30 sur 70 cm ولا 30 sur 65 cm. لاباط كرواسون لازم تكون شاده روحها شويه باش تساعدنا مليح في الخدمه، مي اليوم سي با الكا باسكو في شو دونك لاباط هبلتني. نبدا هنا ندير لي كرواسون، ندير دي تريونغل لا باس تاعهم 10 سنتيمتر يجوني 12 triangles de 10 cm de base. De préférence les triangles تاعي نحطهم 15 à 20 minutes في الفريغو. Après 15 minutes نجبدهم من الفريغو وشاك تريانجل ندير في لا باز ديالو une petite entaille et نبدا نفاسوني في لي كرواسون تاعي. باش يجوني لي كرواسون محمرين مليح ندير لهم دو دورور. هذه لا بروميير دورور قبل ما يخمروا، دونك ندير لا بروميير دورور نخليهم يخمروا 2 heures à température ambiante، ومن بعد ندير لهم لا دوزيام دورور ومن بعد نحطهم في الفور à 210 degrés Celsius يطيبوا pendant 15 à 25 minutes. فوالا لي كرواسون كي خرجتهم من الفوغ انا درت هذه سنيوه كبيره فيها 9 ودرت 3 واحد اخرين في سنيوه صغيره. فوالا همليك لي كرواسون، جيسبر يكونوا عجبوكم. abonnez-vous à ma chaîne et partagez avec vos amis. Et sincèrement, quand je trouve les commentaires تاعكم نفرح et je réponds avec un grand plaisir. Merci et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.